السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في مطبخ وتدابير راجية. وصفتنا لنهار اليوم بإذن الله دجاج محمر مع أرز حبة حبة، ماهوش معجن كما راكم تشوفوا. مهما تكون نوعية الأرز راح يجيك بالطريقة هذه، يجيك مفلفل كل حبة وحدها. بسم الله نبداو. بعد ما نكونوا نظفنا الدجاجة نتاعنا مليح بالملح والخل، وانا كما راكم تشوفوني قسمتها على زوج من جهة الصدر باش ما بغيتهاش مقفولة. نبداو في التوابل نتاعنا ان شاء الله. عندي ربطة متوسطة نتاع زعترة، زنجبيل، مغرف كبيرة نتاع عكري حلو، ومغرف صغيرة نتاع كركم، مغرف كبيرة نتاع كزبر، ومغرف صغيرة فلفل اسود، ماشي صغيرة خلاص متوسطة، وعندي مغرف كبيرة نتاع ثوم مرحية، ومغرف كبيرة تاع بصل مرحي. ومن جهة انا راح ندير معاها مغرفة كبيرة نتاع هريسة حلوة خدمتها في الدار في بلاصة الكاتشاب. اللي ما عندهاش الهريسة نتاع هذه دير كاتشاب. وعندي كاس نتاع تاي نتاع لبن، والا نتاع ياغورت ناتور، وطبعا قارص والمطارد اكيد. منساش زوج مغارف كبار زيت الزيتون، وزوج مغارف خل ابيض، والملح طبعا. ونخلطوا جميع المكونات حتى يتجانسوا مع بعضهم كامل. هنا نجيب الدجاجة نتاعي، نحاول نشربها مليح بلاصوص هذيك، وما ننساش نثقبها مليح بالموس باش هذيك الخلطة تدخل في الدجاج كل، في التتبيلة هذيك تمتصها الدجاجة كامل. نحاول نغلفها بهذيك الخلطة من داخل ومن برا مليح كما راكم تشوفوا. وما ننساش سنينة ثوم، انا نحب ندير ثوم رغم اني درت لها بودر، مي نحب ندير ثوم سنينات مقفولين بالقشور معاها، يديروا بنة هايله. حاولي تدخلي مليح التتبيله نتاعك بين الجلد واللحم نتاعك، وحلي شويه جهه وتحلي جهه الصدر ثاني لوحي فيه، حشي بيناتهم التتبيله والثوم باش الصدر تاعك ما يجيكش ناشف وما يجيكش صامت. تدخلوا مليح التتبيله ويدخلوا مليح الملح. نغلف الدجاج نتاعي مليح بالبابي فيلم، ونحطه في الثلاجة أقل شيء 3 ساعات، ولا ديريه الصباح وطيبيه العشية. هو الأفضل يبات، ديريه في الليل وغدوة من ذاك تبيتيه باش يمتص هذيك التوابل كامل يدخلوا فيه. بعد ما تشربت الدجاجة نتاعي جميع التوابل نتاعها، أنا راح نديرها فيها الشبكة هذه تاع الفرن، ومن تحت ندير البلا باش ما يقطرش على الفرن مباشرة. وفي نفس الوقت البلا هذاك راح ندير فيه وريقات نتاع رند، ندير فيه شويه بصل، سنينة ثوم، ونشلل هذيك البلا اللي كان فيها الدجاجة لاصوص هذيك، جميع التوابل هذيك نزيد نحطها باش كي طيب البخار هذاك يطلع بالقون تاع هذيك التوابل، يدير البنة للدجاجة نتاعي. وقبل الدجاجة نغطيها لازم نلفها ببابي كويسون لانه صحي. من بعد باش ندير فوقه بابي الومنيوم، لازم تغلفيها مليح باش تطيبلك في اقل وقت. ما
هنا ندخل الدجاجه نتاعي للفرن طيب. والبلا اللي تحت ما ننساش مره على مره نلوح عليه نلوحلو في ماء باش ما ينشفش يتحرق. ونخلي الدجاجه نتاعي مده ساعه ما نطلش عليها نيه. في الوقت اللي الدجاجه طيب نوجد الرز نتاعي. انا درت 2 كيلات نتاع رز. درت رز طويل مفور. تغسليه مليح بالماء وتصفيه ومن بعد ترجعيه وتزيدي تحطيه في الماء واحد نص ساعه حتى يتشمخ مليح. هكذا نتخلصوا من كنت تشوفوا يخرج ماء ابيض. هذه كاينه نسبه نتاع النشا تتنحى من الارز يرجع ما يتعجنش. وهنا راني درت البلا اللي راح نطيب فيه. ديري مغرف زيت باش ما تحرقش الزبده. نديرو زبده. انا درت 2 مكعبات زبده. قيس 2 مغارف صغار يذوبوا في البلا. ونكون ديجا وجدت بصله قصيتها رقيقه خلاص ونحطها معاهم تتقلى مليح. نحس البصل نتاعي بدا يتكرمل. ونحط مغرف نتاع توابل الارز. انا هذه التوابل سعوديه فيها الهيل فيها ولا تشريو توابل هنديه. انا هذه جاتني من السعوديه. وندير قرفه وندير ريوس تاع قرنفل ورقه رند. ونحط عليها الغطاء حتى نحس البصل نتاعي تقريبا تكرمل. طلق هذيك البنه نتاعو. البصل كي ماشي يطحرق يتكرمل. كي يتكرمل يدير بنه مختلفه في الماكله كل. والتوابل حتى هي تتحمر وتتخلط النكهات مع بعض. في هذا الاثناء نجيب هذاك الارز نتاعي اللي كنت صفيته من الماء ونحاول نحركه مش يتقلى انه يتحمر لا. نحاول ندخل فيه جميع كل حبه من الارز تتغلف بليدام. هذاك اللي بليدام وتدخل فيها النكهات هذاك نتاع البصل ونتاع التوابل. وما نساوش الملح طبعا. الرز نتاعي كامل ونحس انه تشرب هذيك الصلصه هذيك اللي تلقها تاع البصله ولا والتوابل. هنا نحركه مليح. وهنا نضيف الماء لازم يكون سخون. انا درت 2 كيسان ارز راح ندير 4 كيسان ماء. بالنسبه لهذا الارز كيله ب2 كيلات يجي سوا يطيب حبه حبه يجيك ماهوش معجن. اول ما يهز الغليه نقص النار خلاص ونغطيه ونخليه حتى يتشرب جميع هذيك لاصوص. شوفوا راه ما بقاتش فيه لاصوص وداير كي تشوفوا داير هذيك الفقاعات تكونوا ديجا وجدتوا شويه زبده تذوبوها وتحلوا فيها زعفران وتلوحوها ما تحطوها على الارز من فوق وتغطيه وتحطيه اكوتي. ونجيبو هنا انا راح نكرمل شويه بصل كنت قطعتها من قبل. تقطعيها شرائح رقيقه تحمريها وتكرمليها للتزيين فقط. واللي ما يحبش البصل مكرمل انا نحبه مع الارز. اللي ما يحبوش هو يستغنى عليه مش ضروري. هنا انا كنت ديجا طليت على الدجاجه تاعي لقيتها طايبه. نحيت لها بابي الومنيوم والبابي كويسون نخليها باش تحمر. وصفيتها من لاصوص هذيك اللي طلقتها. وانا راح نديرها درك في المقله كيما راكم تشوفوا باش تثقل شويه. نخليها تغلي شويه ونزيد لها لاكريم فخاش. اللي ما عندهاش لاكريم فخاش تقدر تزيد لها مغرف نتاع فرينه. ديريها في شويه صوص وفوتيها على الصفايه باش ما ديرلكش حبيبات في لاصوص نتاعك. وخلطيها باش تثقلك شويه لاصوص. مي لاكريم فخاش تعطيها بنه هايله. ونقدموها مع الدجاجه نتاعنا والارز نتاعنا. هنا الارز نتاعنا كيما راكم تشوفوا راه ماهوش معجن حبه حبه. نقدموه نحطوه في صحن تقديم باذن الله.
التزيين اختياري. انا درت غير شويه بصل مكرمل، ما عنديش مكسرات. قادره ديري لوز مقشر ومحمص في شويه زبده، ولا ديري صنوبر، قادره ديري زبيب، كل واحد واش متوفر عندك في الدار. وتقدميهم مع الدجاجه نتاعك ومع لاصوص اللي راكي اللي استخلصيها من هذيك الدجاجه، نقدموها معاها. الدجاجه نتاعنا كما راكم تشوفوا لونها راهو هايل يشهي. انا راني ما قصيتهاش لانه مازال شويه وقت العشاء. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم وترجعوا لي الخبر باذن الله. واذا عجبتك القناه باذن الله ديروا ابوني، واللي عندها انتقاد ما كانش مشكل حطيه في كومنتار. وفي امان الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.